هسه تشوفين مراجل رجلك وش جايب لك رجلك بالكيس. انت ما تقول ايش جايب لي بالكيس؟ ايش جايب بالكيس؟ جايب لعابات. لعابات. باوعي شوف. ايش جايب بالكيس؟ اركض. بابا جبت لنا سيارات؟ جبت سيارة بابا. هاي جايب. جايب ماما. اعرف انا ابوكم يموت على شغله الوقفة والمزادات. يلا عدنان طلع القراضات من القونيه خلينا نشوف. مو بالحيف. هذا وقتها الناس دا تكرف، لموها بالحرام وطلعوا منها ربي كما خلقتني. فدوى الهجة ما عدونا الجايب عيني طخم مال فافون مال ستيل مال فرفوري. عدنان اخاف سويتها وفرهدت مثل ذول دا يفرهدون. وكنت تبقين غشيمه. لا تقول غشيمه. مو بعنا صبنات لما لحقت على التولة ونزلناها السوق هرج. نسيتي؟ ميزي مثاليات بايخة. وظلينا ناكل هبري والحراميه تحوف نجاة. قولي انت جايب بالكيس. اقول بابا؟ اقول اني؟ لا انت ما تقولي. شوفوا بابا ايش جايب لكم. دولارات دولارات دولارات. شنو؟ دولارات.